عدول؟ اهلين. اهلا فيك، شو عم تلحن؟ شو عم بعمل؟ عم تلحن؟ بالعربي عم بتغلط كمان، عم لحم. الا شو قلت اني لحن؟ لحن. ليه يا عدول؟ نزل نحكيك، ما جايين من سفرة طويلة عريضة. الحمد لله على السلامة، شو جاي لعندي على الشغل؟ شو؟ جاي لعندي على الشغل، شو في؟ لك يا خيي عايزك هلا هيك بدي احكيك من فوق لتحت؟ طب اطلع. لك لوين بدي اطلع؟ بدك ياني اقلب من فوق؟ انزل بقى. شو بدك هلا؟ لك خيي ما لك بدي لحظة، لا، أول شيء الحمد لله على السلامة. الله يسلمك يا مزوي. وين كنت؟ ب allergy. سلامتك. الله يسلمك. شو بك؟ ليه شو بك؟ شو بنا؟ عم تقلي كنت معك allergy؟ كنت ب allergy بالجزائر. Algérie؟ إيه، شو قلت اني allergy؟ ايه ماشي، غلبتنا بالحرم. شو كيف كانت؟ اوه عادي. انت شو رحت عملت هونيك؟ لك شو بك شو رحت عملت؟ ما كان في سبق له اول ما له اخر، هذا ال catering. انت شو لك بالاكل؟ لك ال catering السبق السبق. كارتينج؟ مزبوط كارتينج، انا شو قلت؟ catering؟ catering، ايه sorry عادل، مزبوط معك. والله انت اشتركت بالكارتينج؟ يا لطيف يا عادل يا لطيف، انا اللي اشتركت. شو؟ كان معي سيارة confortable الى اول ما الى اخر. مريحة؟ مريحة؟ ليه confortable مكشوفة؟ convertible، ايه ايه اكيد. شو قلت اني confortable؟ ايه. ما هونيك عدول بس توصل انقزعت رقبتي، ما هونيك بيكونوا عاملين لك كاجوال، شيء كثير حلو بدك تمشي عليه على البكلة. كاجوال؟ ايه يعني لا كاجوال ايه هالقد بدها تفكير؟ شو schedule؟ لا حول ولا قوة. مزبوط schedule. ايه برنامج، برنامج schedule. ايه قلت اني كاجوال؟ ايه اللي هو عدول الفايقة على الوقت، القعدة على الوقت. ايه حلو. بعدين شو بدك عادي؟ شو؟ اول ما بتطلع ايه بتقعد فيها لهيدي السيارة. ايه تيجي هيدي ال hostage. host لا توقف. اي hostage؟ لا لا انجليزي بتعرف ولا فرنساوي بتعرف، شو بدي اعمل معها؟ لا اي hostage؟ ما رح تتعلم انجليزي؟ ال hostage المضيفة. hostess، hostess. شو قلت اني hostage؟ ايه المهم عدول شو؟ تيجي لقطة من هيدا الرقم اللي هيك. ايه بتعمل هيك بتصير تفتل فيه يمين شمال. شو لابسي ميون؟ ميون؟ شي بياخذ العقل عدول. مايو، مايو عباس. مايو، مايو عباس. انت بتقول كلسون ولا كلسو؟ كلسون. ايه فيزو ولا فيزون؟ فيزو. ايه هي خلاص ميون يعني. طيب ايه المهم عدول بتعمل لك هيك هي، وقد ما فتلت انا على البستون يا عادي. اي بستون عباس؟ شو كيف بدي احكي معه؟ لك البستون هذا اللي بتبرم عليه هيك عادي. الحلبة، الحلبة؟ الحلبة piste. عم شو اخذني على البستون انا؟ بعدك عم تقول ميون لانه بستون ميون صح. إيه؟ مزبوط، هيدي رايح راسي مرجلج عليها عدول. قد ما برمت وفتلت وغزلت. ايه صار معي étude. لا مثل ما عم اقول لك. والله برافو. ايه وين صار معك étude؟ étude هون بداينتي. شو étude؟ لك التهاب، نوع من التهاب. otite، otite. otite؟ otite. قلت اني étude؟ ايه ايه المهم رحنا عند الحكيم على الوصلة هلا. سلامتك. الله يسلمك. شو وصف لك؟ اعطاني eye drop. ear drop، ear drop. هيديك شو هيدي؟ هيديك للعين. هيدي للدينه؟ ايه ما تكون جبتها غلط. ها جبت ال ear drop. جبت ال ear drop. ايه هيدي تبعية الدينة. ايوه هلا قطرت فيها، حاسس شوية تحسن يعني. يلا سلامتك. الله يسلمك عدول. بدي اخذك معي، كنت على اساس نشوف هيدا تبع الانترنت. انت تبع الانترنت؟ لك ايه ما صورت انا وعملت كل شيء، بدي اروح بدي صلح مضروب معي الرويتر عادي. اي رويتر؟ ايه علينا، لك ال router، ال router هيدا تبع الانترنت. راوتر، راوتر ال router، ال router، ال router، router عباس. مزبوط الراوتر، هي ها زبطت معك مزبوط. كتر خيرك. ايه بدك تروح معي ولا ما بدك تروح معي؟ ما شايفني بالشغل، وين بدي اروح معك؟ لكن زال لك ساعة بتحكي. طب ما عندي شغل. ما زالك هيك عادل؟ شو بدك؟ روح I saw you جاكسس. الله لا يوفقك. انا الله لا يوفقني، انا بفرجيك، ما الحق عليك، حق اللي بيجي لعندك.